لجننا برانكس تليت جورو ولا قلدي يخون مالتي ولا قلدي يخون سي ولا قلدي خبلنسي أنس أمانة عند حد أخفى بيلني ولا قلدي يخونس كان زوجت أي سد سايبلن أمانة عرسي ما سيت هاي سلالة خونتيات حجز بيناتي سلام نا يوتيوب قناتي تخاتلتي كمل لكم كم يتخونوا እግዚአብሔር ይመስገን أنا بتعم سلامية بزلكم هو سلام فقري كسانة بيت لوتي تصبقوا لأخذكم ناتمنخو ساخم زلخو يرد حفتكم يه يوتيوب قناتي حدش تدخلكم بزانا يدول الملكت سبسكرايب ناقوركم بيت سبيكم مالتي برخاتي سبسكرايب غيركم بيت سبيكم كا شير لايك كومنت بمقدار كل جزء سلتتواوعني بتيك توك يكون بفيسبوك يكون بزرخوكم السوشيال ميدياات سلتتواوعني قبزي برتع سلتولني عزي بطعمية لمسكن بطعمية لخبركم بطعمية لفوتكم مالتي برخاتي حدش تتهلهم كا سبسكرايب ناقوركم بيت سبيكم ومالتي برخاتي أنا أود عمت كمي حلفة أود عمت فاسيقا خمي نبارة أود عمت سي حاريدكم دو نحنا كو حاريدنا صبقوا عيلنا مالتي أنا حاريدة قلل بيني يزاد عرب بقع حاريدة صبقوا عيلي مالتي برخاتي وممثالي لو على خاسي ممثالي أود عمت بسلام بتعنا مسعينا وركخا مستعنخا صبقوا نحد أحلف كايو دارقا صبقوا دامل حلف كايو تزعلي نقرسي بتعنا خامس محي مالتي برخاتي فتح بجامع غيرك متي خيتو لان برخاتي فتحنيات تازا بجامع ان انا لما عندي حزركم متي له فيديو خاصي بفيسبوك ناس زووركو زم سدرا زيوم سي بزح حساب شير لاولم نير بفيسبوك مالتي تي فيديو انا ونريو دس يبلني او دعمت مدرسي برانك تسرح تخليها يوتيوب نحد عليكا تيك توك تطقم سوشيال ميديا تخونكا بتلي يوتيوب سي برانك تسرحها بزح نغير تسويلها أنا كوا برانك لبهال أنا لجنن برانك لبهال أي فوتو يدقافيت يكون كله نجارات دوعالكو لحدركو لصرح له لما تأيري عشان كاب برانك لبهال مالك برانك ونقط كبرت خلها قالوا له برانك تاتقن عينس من لا يوم بقى صويلها عمناس لخفاء نجارنا خونا مالتي عمناسي كم زي لخفاء نجار هزل زندناسي كفئ له النجار أينس بقى بطعمي نحزين أنا بطعميهم دسلولوني دسكول خماعاتي يوم أنا دوانا خوينا كل جزء فيديو خسر خلوصي بطعميهم دسلولو بطعم دسو هالتي يوم يفوت يومية جن عود عامت مدرس صفحي أي طعمي تقليلو صفحي حنايو صفحي ولا لي تأكل سكور يتيب تطقم سواتي برانك جلخت كورو خلوصي عمناس لي يخف أخوني ولا قلدي خون سي أمنا لجنن نجرس تلاقي جبر مالتي تلاقي سرح خنزي نجر أنا مسرح هو ذا فيديو سكفء إيه لا سني سكذا فيديو عمري إذا أنا ملس عمي أي زي عندك عمي يغني لنا أي مريم تسني بحطي عرفتي ولا ما زلتها ثم شحال بتدقم مش هاي مالك كايو واي تاي مالك يا مازال ما بقد جماعته العيا ما عرفكم وين قطع شتحتهم بيتايت او حينكيو واي راح احنا ولقطعوا الزمان هنا بمازال تايات هو بنخنا تعبد تاي شيدات الحين يا يقول ما نا مالتي ولا قلدي يخون مو عود عمت مدر جلسي كان زي لك حركه نجر صبق يخوني عود عمت مدرس كان زي كولو ونس هينورو ميساتهم دبرانك قلايو عاديت ناسي وعلتهم يقروا مدو اميل جن كتري اخل خاسي كفي لك نسن سريحن منامن قري منسي قبل علم يجبي برانك خبر كله خمزي عينس برانكس تلي نجبر مالتو خالوتي تي برات جلسي برانك تقوروا على تدليكم سي امن اسوا الولادس محزل تشغر يولي ولا محزل نشتي قال دحان زين عباي دواناس سريحان ميغو قري سريحان دخيمان ميغو قرا خلواسي حنا يلطعم تشغر لا اتويو غوما لا ጫነ ነይሩ طعم يخوني ميغوخم طعم يخوني ميغبخي بزحسي ولا قلدي خونس كفي يلكايو مال لذي الخالوت تطقمتي يوتيوب لخونكم حواتيسي بس عملنا لجننا برانكس تليت جورو صبق يخوني ولا قلدي خون مالتي ولا قلدي خونسي ولا قلد خبلنسي انس عملنا عند حد اخفى بيلني ولا قلدي خونس كان زوجتي سدس يبلن عملنا اخفى بيلني صاني حس مጨረሻ قلدي يقال خبلنسي اي وحات علي مالتي برانك بزح فتاويتي يخونكي تخاتاليت وين يخونكي يا أتي ملو خاري جن حدا جزء له دام جبيت كيدن عبدام جبيت كم زي كل عحيزاتن قالت خفلاني أكل منامن سجدي فون كيدو
بطعمنا لمنا أنا لمنا أريسي لقينا برانكتات اليوتيوب لنا أمناس تلين قبر بهالتي مالتي قلت لها بزعوا عليتنا وقالاين اشتن كزار متي مالتي أبزل مقنا لملم عركال عليت حيزاتنا أرسي ما متي فيديو سرحان يرن بحدا فيديو مسرحة من نقرت أجمي ولي مشكت غير خيا منامني لكم بزحات وقصوا مشكت غير كيا دعت عسيراس مشكت غير كيا نعملوا نيرو من لملم حيزاتا متي فيديو تسرحت لأرسي ما تجري ولي تقولع بزوح سب الفوتيا بزوح سب لنافقالو عليت بتعم ججنا لخونت هدا بتعم تفلت ججنا لخونت ولا تخنخينا عبيا يلعدا سديداتا عاد خامس بيت سوال عليت يا لالا مالتي عليت تأثيرا شدشت عم تفريدا البل يرئ نيرة يرئ قنية لأن كأرجت أني عليكمكم زعوا سريت خنا جري خلي كبيت سوا سميع خيو لأمن مالتيو زابير أملاك أموات تيفتر الله رجت أني عليكمكم بزعوان عليك كنا جري خلي شدشت عمتي أرك حسكات أني خات السر أنا فلتي كلت عمت ثلاث عمت يوم دكتور بي أي فلتي مالتي بزحوا أرسيما كنا ناجر سر أخوي ناجين أنا بزحوا أرسيما لملم عركان عليت حيزاتها نامتني رأيي يوتيوب حيزاتها متعني رأيي لملم حيزاتها ممت على يوتيوب بزحات سوات مشكت غير خيا عداي ترى مشكت غير خيا لولوا بزحات سوات نيرو ولا حنت تقامي ولي عرسيما حيزاتها ممت على لايفسي بزح سوي الفوتيا تقول عسل للو بزح سوي الخطة سب سلنا برا تقول عسل تفتاويتيا أبعلي جمير سي بتعمي يا دست لك عرسيما مالتي سلازي لملم حيزاتها من على يوتيوب لايف ولا حنتي تقام للو خوينا أي سمعني تقامي يقولي أنا اللي قرم من نجار جن لا أرسيما حق زوا لبري يعني رب فيسبوك بزح سو شيري ولونيرو بزح سو لا كومنت صحيف العيل لملم مالتي أرسيما سيت هاي سلالخونتيات حجز بيناتي بقى فيديو اللي تقرأت أسوي لما تأسوسي للي ما تأسوسي حق زوا ماني خاتح حجزتو أفسدتنا رسو ورادي لي رد أجمعتها أيو هاي سلالة أجمع تحجز ماني يوقول عكو كابز عدي خير مس بيتسب معات لتقمط قول بتاعتني ومعات ولا حد تسجم للو يخوني عندهم أرسيما أي تغيراتي بتعمي زبوق الله دس كتبلك مثل أخواسي بتعمي يتحجزن مالت الدواء مع مالت الدواء بتعمي الججنا اللي قلت يخوني ألايت بتعمي الججنا فليت الخونة الدلاتا حزيلات أيا أحت حد حزيلات أيا دعارنا سرحت نرياني رنا مالتو بدعمي أنا فعتي ما قلت إلي ولا جوز الخونة الدلاتا سلزة عد خيداسي كتبلاش تخوني يلي بالنير أنا عد خيداس كتبلاش يا زاش كورقلعة كتحمق أيا بالنير عندهم عد خيد عرسي ما أي تغيراتي صبق الله مسر أخواس حقو سيلة أي حمقتي صبق الله عندهم إننا عدنا كل سبب تصقم أيه كل سبب زهز جيزة سيلة يشوق جورا سبيلي ليس أقوم سبيلي ما تشوف تصقم كسانيو أي سبيلي خا جين عدا أسرويت كوينات عدا أسرويت كلاسي حق زوا خبها الكلو نساخ تسمع خلا نعرف عندي مورالاك سبر كم اللي محسابها لملم جن جيجنيا إياه زي أجيجا إياه فيديو تسرح منم تقام للو يخوني مساء فيديو تسرح تجري ولي لايف حيزاتها تمسات منم تقام يولي بزح سوق وقصاص للراخي أنا ولا حنتي ل حيزاتها مسياسي ولا حنتي تقام للو يخوني تقول آخر اللي سوسي بزح له لنافق أساس بزح له أنا قري منه للجن تايس للخونتي عرسي ما تحجزي تعيس أجمع دحرت أجمع اللي هو بيتسب بيتسب على عرسي ما مس حفتنا أمشلا حفتنا أجيرة نحب دعت حجز كويناسي نعن قريهم توديا حدث أول عاس أوكم وجزابير يودك أصبح ولا ما نم سوسي وقت أرقامتي خالي بس بيتسب قامتي خالي ما نم هتان كوز عد خير الدنيا سلزي أدعى كسمع على خيله وسرويت كوينات عاد أخصم مع محازايسي تكتب لنا لي مبالاس عبيجي جاي مالد لا سوشيال ميديا حزنا ينمت نجر من على تقليلنا هنا نحاسو بقى تشجري ولي كم زي قليل نجر جينا سوشيال ميديا المت نجر دحارك متأكل خل نجر تحسب لك تسمع خلاص بقى يسمع يمتن تبقى سمع كاي خلي سلمتها يقوليسي قالتها تبل ياو حجزون مالد حدا أشجير كان حدا أتقدم كا حدا هتان منم نجر تليولو على يولي نحب أتقدمون طامي ريخايا قدنا حجزوا بيزخون كتبل قدنا مثلا كحتى حجزس قدني نوري أقول عاقل
دوم درسيلني أي تغيرتي عاد خيداسي صبق الله حجزوا لبلستها أينو بقى فيديو اللي تعرض أسوا حجزوا تحرك أسئلة السبب حجاز ليكون كسي محازة أسك سمع على خيل نجرة وأسريت كوينا نوزع عدي هندي مسوقت خفيلة حجزون خيبلت سريحة ولا جوبيزا عدا سدد بلاس حركاس حجزوا قلل بالنجر بسرعة حجز خوينا لسي بيت السبع يومكم وتكون يروم بيت السبع كم خمسة تسجم سلل الواحد جزوا تيلم تسجم للو يخوني صوت حسول دبرة بعويسي لتهت أنا طبق يخوني تغيرها بحاجز أيولك أخطاري جن سوشيال ميديا تتكم تخلو تحواتيسي كم زي الخونة نجر كن سرح خلنا فيديو سي دحراي لما تسألنا نجر سكن حاسي جبنا ذا فيديو زي سرح خلقو تايكولون اليوم كم زي أثيلس كم زي رخ حاسو يخلي الناسي كن حاسي جبنا مالتي برخاتي أنا زن ولادتنا خاص لخلت تجيزي بتعم سللح زناني بتعمية كنا جرمتي لعتاتهم مساتهم قصة خول مالتي خوني كالوت فيديو تصور سوات كالوت يوتيوب للكم سوات كن لقينا نجرها ستلين السرح هلو كونتات السرح سوي عن الفوتي عمنا لقينا نجرات تلين السرح تمرات وهاليتيا مساخم تصلح ويرد حفتهم هي بقد صالي فيديوز كامل الراخل باي باي بتعمية الفوتيكم بتعمية لخبركم سبسكرايب ناقولكم كأبي سويكم مالتي برخاتي باي باي